الله يعطيك رضاة الوالدين. امين يا ربي. الله يبعد عليك ولاد الحرام والمنافقين والكذابين وفيما كانوا، الله يبعد عليك شر الخلق. امين يا ربي. ها هو هذه الدعوة. الله يعطيك التيغني. امين يا ربي. الله يعطيك من الشرط ان شاء الله. امين يا سيدي ربي. وتعطي المحتاجين بحالنا، وتعطي ان شاء الله لاي واحد. ادعي مع راسك، ادعي مع راسك، انت خاصك ادعي مع راسك، ادعي مع راسك ولا ندعي مع راسي؟ انا كندعي مع راسي، الله يسهل عليا باش يسهل عليكم. الله يسهل يا عليا. ربي يسهل على الجميع يا ربي. وشحال الباك مساكن حتى هما صحاب الوطن. الله يسهل عليا نبني غير شي بيت انا فوق الشتا باش ندخلها، راك عارف داك الكثرة وداك الشيء ما تبقاش. يا ربي امين يا ربي. يا ربي امين. وجميع سميتو اللي عندهم الدار ديال الطين نقولوا ديال التراب، هذيك مزيان. الله يكبر. الله يوفقك. فاش كتفكر شنو غادي دير، شنو غادي تحاول دير اخويا؟ المهم انت فاش كتفكر عندك شي مشروع كتخطط؟ باغي نمشي امريكان من الاخر، وما عرفتش زعما ما عرفتش الناس مالهم معايا، ماشي من حقي. لا من حقك، من حقك. كنعرف نركب في الطيارة، كنعرف business class لداخل، كنمشي لابو ظبي، مشيت الرياض business class، كنعرف خصهم غير يعطيو يكون عندي، كنعرف نعيش، كنعرف ننزل في المطار مأدب، ما كاين لا رواج لا صداع لا والو، كنحترم اي بلاد، اي بلاد كنمشي لها كنبقى نحترم. عمرك سمعتي شي مشكل برا المغرب؟ ياك ديما غادي يجي وما كنديرش هادشي. انا راه واحد المواطن واعر، عفريت برا بلادي، كنلعب برا بلادي مزيان انا، ايوا كنحترم بلادي وكنبدا نتامل انا راه كنمثل المغرب، واخا مواطن كنمثل المواطن المغربي، خاص هذا يدير لي نظره زوينة المغرب، خاص هذا بيني وبينك. دابا بيكي مني دابا هادوك، دابا مؤخرا سيمانه واحد الشركة اخرى عطوني شي 200 مليون وما بغيتش، بحال كينكس ليك. علاش في نظرك ما بغيتش؟ ما عرفتش علاش. هادشي راه دايرينو على ودك، تسمعني زعما باش هو يقول لك هاد السيد مغربي ما كيهموش فلوس ودي نظره زوينة ولا كاع لا يديها. المهم انا هادشي في مخي، انا كنلعب برا بلادي مزيان، وكنظن زعما لا مشيت oui لا مشيت زعما الميريكان نشجع، غنكون مواطن مشجع واعر، انا تايق في راسي. خصني ان شاء الله، ما عرفتش واش خصني. انت باغي غير تمشي تشجع، تمشي تشجع. تما وانا باغي بلادي، تما وانا باغي بلادي، تما وانا باغي بلادي، تما وانا باغي بلادي. ركز، انا باغي نشجع صافي. باغي نمشي من فلوسي نخلص لوطيلي باش نركز، حيت لا مشيت اخويا ودرت اشارة الكوكا راه غادي نكون تما. انا ما باغيش نكون مؤثر، باغي نغوت صافي. باغي تشجع وصافي، باغي تغوت، المهم تشجع، بديتي تكون مشجع قوي، مشجع على شي حاجة زوينة. اش بان لك انت في اللائحة؟ مزيان هذه، حتى هي نظر، حتى هذا نظر، تمشي تشجع ولاد. اللائحة اللي عطا السي وهبي بان لك فيها هذا نظر؟ لا ما هذيك ما عرفتهاش. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ايوا اللهم لك الحمد على كل شيء. في دعوه مع المنتخب الوطني. الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. اللي المهم داكشي اللي كيتمناو، داكشي اللي كيتمناو يوصلوا ليه. الله يشتت خصومنا داخل رقعة أرضية الملعب. امين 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 الله. يا ربي امين. الله يسهل عليهم، الله يعطيهم داكشي اللي كيتمناو، الله يعطي كل المواطن داكشي اللي كيتمناو، منهم انا. انت ديما مدخل راسك اصاحبي في ال fréquence خويا، ما ضعافيش ما والو اخويا، بقيت عافيت. لا كنظن بين وبين اكيد شي كلمات جارحه. دابا من قال لك انا ما باغيش نتعاف، من قال واش خوشيني صحاب راسي مريض، كاين شي كلمات جارحه، ردوا البال لفمكم. ما تعرف ما تقول، قول ما شوية باش نعرفوا نتوكل، ما نعرف شي حاجة دارت في القهوة، ما غنعرفوا مرض الداخل، راعيو شوية. والله الا كاين شي كلمات كدوز صعيبة وما فيهاش خسارة الهضرة. بحال دعاغيه، وانت باش عارفني انا داخل la salle بالتخبيه كنتريني، كنبداو نضعافو هنا ولا بخير ما واكلش. ما تعرف واش انت كتريني لهاد الايام؟ اللي ما بغيناش وما كنتريني ما والو اصاحبي، وكناكل وما عرفتش ماني ضعافيت اصاحبي، واحد دخلنا في شي خصوصيات ديالي.